بنت منهم تقول لي جوزوي دوزولي، ما فهمش هي بتقول ايه. بتقولي ايه؟ بصلايه. هقطع البصلايه دي، هقطعها صغير خالص. طلع بقى نص البصلايه طبعا من فوق ونص البصلايه من تحت، وادي طبيخ الرجاله بقى. طب بلاش. انا عارفه لا غلط. والله بلاش. لا خدي انتي والله. ما تحضريش اي حاجه من البصلايه. المهم ان انا اسيب الحته دي كده ما اقطعهاش. ايوه عشان تفضل خليه البصل اتاتش بيها وتعرف تقطعه لحد الاخر. شفت انا شاطره بص ازاي. هقطع البصل بطريقه عاديه جدا. هاخده كده واحده بالعرض 2 3 اوكي، وبعد كده بالطول قريب من بعض قوي بس، وبعد كده هقطعه رفيع خالص. قبل ما انت بقى ما تعمل ده انضف لك المشروم. اتفضل. المشروم فوطه نظيفه انضف المشروم. لو انتوا يعني بيكي قوي ممكن ايه تقشروه كده. احكي لي عن البيكاتا. هي دي البيكاتا بتاعت اسمه ايه ده؟ بيكاتا بالشامبينيون. صح. اكيد ما هو الشامبينيون ده اللي هو المشروم بس بالفرنساوي. فوغرا بالشامبينيون. فوغرا يعني كبد وزيعة. والله خلي بالك انا اولاد اختي كلهم تعليم فرنساوي. كلهم شامبينيون. كلهم شامبينيون. بنت منهم تقول لي جوزوي دوزولي، ما فهمش هي بتقول ايه. ايه؟ بتقولي ايه؟ انتي بتقولي ايه يا بنتي بس. اوكي. او باردون جو سوي مالاد على طول بقى انا اقول لهم يعني. على طول. على طول. هتقطع انت المشروم ولا انا اللي اقطعه؟ لا هاتي. اوكي يلا. انا مش هقطعه تخين قوي ومش هقطعه برضو رفيع قوي، يعني يبقى ايه السم كده كده. مشروم فريش قوي قوي. تحفه. انت بتحب المشروم كده؟ بحبه كده قوي يا جماعه. مين بياكل مشروم ناي؟ طيب قطعنا المشروم، اوكي. عملنا البصل، محتاجين بقى ايه نجهز التوم. نخبط على التوم خبطه كده عشان نقشره. مين بقى اللي معلمك الطريقه دي؟ لا دي انا اتعلمتها لوحدي بصراحه. بجد؟ مش انا يعني. بتاعت الخبط دي؟ لا ما لو انت هقول ان انت. اوكي انا كده جهزت المشروم والثوم والبصل، يلا بينا نبدا في اللحمه. استخدم الطاسه الحديد بتاعتي. الطاسه محتاجه شويه صيانه. اخلص الفيديو ده واعمل لها صيانه كده، ممكن ابقى اصور لكم البروسيس يعني. انا بصراحه اخر مره طبخت فيها سبتها في الفرن، سبتها يعني متشاله من غير ما انضفها ولا اعمل لها سيزنينج او اي حاجه، ودلوقتي يعني مستعجل عشان اصور الفيديو فنضفتها كده اي كلام، بس هي محتاجه شويه شغل. هستخدم في الوصفه دي لحمه انتركوت. اللحمه الانتركوت دي بتنفع في الحاجات اللي بتاخد تسويه متوسطه، يعني مش زي الفيليتو مش طريه قوي، ومش زي القطعات التانية اللي من الفخده او من الكتف وكده بتبقى قاسيه. دي يعني بين البنين، تنفع لحاجه زي البيكاتا. ده بيبقى شكلها بيبقى فيها الفات كاب دي او بيبقى فيها طبقه اللي بره ده. الطاسه سخنت، هحط شويه زيت صغيرين، هحط حته زبده حلوه كده. انا ما تبلتش اللحمه، ما عملتش فيها حاجه، احطها زي ما هي كده. هرش عليها شويه ملح وفلفل اسود. هي كده تمام جدا. هي مش مطلوب منها انها تبقى اغمق من كده لانها متشوحه في زبده. التشويح في الزبده ما بيديش لون زي التشويح في الزيت، عشان كده لو هنعمل ستيك بنعمله في زيت الاول مش في زبده. الزبده فيها ميه، والميه ما بتخليش اللحمه تاخد اللون اللي هو محمر، لا بتبل الجنب التاني بملح وفلفل برضو. احنا عايزين نوصل للحمه ان هي تبقى نص مستويه مش مستويه كامل، لانها كده كده هتستوي في الصوص كده تمام على الوشين. هطلعها. شايفين بقى الحاجات اللي في الطاسه دي اهم حاجه، دي اللي هنكمل بيها الوصفه، دي اللي هتدي طعم للاكله كلها. ركزي معايا وتعلمي. اهم حاجه نحافظ على درجه الحراره. لو علينا قوي الزبده هتتحرق فمش هينفع نستخدمها تاني، ولو استخدمناها تاني هتبقى بوظت الاكله كلها لانها هتدي مراره مش طبيعيه. في نفس الطاسه مكان اللحمه هنزل اول حاجه بالبصل، هقلبه كده اخليه ياخد من طعم كل حاجه نزلت من اللحمه. هقلب البصل كده واخليه ياخد كل الدهون اللي نزلت من اللحمه لحد ما لونه يبقى شفاف كده ما يتكرملش. هحط عليه حته زبده واحط المشروم. جبت معلقه خشب عشان التانية عامله صوت عادي. حط عليه ملح وفلفل. مع الصوص ده اسمه ورشسترشاير صوص، موجود في السوبر ماركت مش في الصيدليه، وعادي ممكن تستغنوا عنه او ممكن تجيبوه، وبيدي طعم حلو. هو من مكوناته سكر، تمر هندي، فبيدي طعم مزز كده شويه، فهو اضافه حلوه للاكل يعني. عشان بس انت كل يوم تستخدميه بيقول لك ده بنجيبه من الصيدليه، لا في السوبر ماركت عادي. وهو اسمه كده وهو اسمه ورشستر. ايوه ملوش اسم بالعربي. عربي. صلصه ورشستر. ده بقى بيدي ريحه وطعم مختلف تماما للاكل، بيخلي لون الحاجه يعني. بصوا لون المشروم بقى لونه عامل ازاي، جولدن براون. فاكرين التوم اللي خبطناه على دماغه ده هنهرسه.
يلا نعمل الصوص. معلقه دقيق، معلقه كده يعني، هنقلب. ممكن نزود زيت او زبده. متتخضوش من الشكل، هو شكله بيبقى يخض كده اول ما تحطوا الدقيق، وبعد كده يبقى تمام جدا. المفروض نستخدم شوربه لحمه، بس لو مفيش نستخدم مكعب مرقه لحمه وادوبه في ميه سخنه. محتاج الويسك يبقى في اليمين والشوربه في الشمال. هنزل الشوربه وهعمل البتاعه دي بالويسك. كده تمام، ما كلكعتش. ميزه الطاسه الحديد دي ان انت ممكن تفضل تكحت فيها وتطلع كل اللي جواك من غير ما يحصل لها حاجه يعني. طبعا بصوا، دي رغبات مدفونه. احط كريمه طبخ، مش محتاجه اي حاجه. هسيبها تغلي كده شويه وارجع اللحمه فيها تاني. اديني فرصتي، استنى. انا من هنا الكاميرا بتاعتي خلاص يعني. ثق فيا. لو انتوا عايزين تعملوا البيكاتا بالمشروم العاديه، يبقى انتوا هتحطوا اللحمه زي ما هي كده ايه، شرايح كبيره، او ممكن تعملوا زي ما انا هعمل دلوقتي كاتنج بورد. بص اللحمه اللوز دي زي ما هي كده، والجوز دي المفروض ايه اهي هنا. بسم الله. ايه اللحمه دي؟ حرامي، انت دايما قايم بدور الحرامي. قطعت شكلها حلو ازاي، بص الجمال. خد بقى اللحمه دي وننزلها في الصوص ده. دي تقليبه، ملح على ميه بتغلي. المكرونه دي انا جايباها مش عارفه من امتى، عشان كنت عايزه اجربها معاكم وعايزه اجيب انواعها ونجربها، بس ما فيش فرصه يعني. فانا شايفه ان ده وقتها ان هي تتعمل النهارده، لان هي شكلها كده زي الفريش باستا. بصوا عامله ازاي، فيلا نجربها. عامله كور كده يعني دوامات. هفكها كده من بعضها وهسيبها 5 دقايق زي ما مكتوب على البوكس بتاعها. صفيت المكرونه وشطفتها، بس هي مش احسن حاجه بصراحه. بصوا مقطعه كده كتير، وفي نفس الوقت كان فيها حتت كتير لازقه في بعضها، فهي مش حاساها احسن حاجه. فكره اللفه في بعضها دي. حط بقى المكرونه على البيكاتا والصوص بتاعها. هو انت حولتيها المكرونه في الاخر يعني كل اللي انا عملته ده اتحول لمكرونه. انا بحب المكرونه. كل مره هتاكلني البيكاتا بالرز، مالها المكرونه كده وتشرب من الصوص. انا برده ممكن تعملها بره وتحط عليها الصوص بس كده، المكرونه ما بتبقاش شاربه من طعم الصوص. لازم بقى طبعا ايه، رشه بقدونس ونقلب المكرونه. شكلها جامد بصراحه. طب اجي ادوق ولا ايه؟ يلا بينا. ده انجاز. غير كده هتكفي كتير لان اللحمه متقطعه، فممكن تسيرف اكتر من طبق بدل كل واحده كده لوحدها. في نفس الوقت المكرونه واخده من طعم البيكاتا. احلى مكرونه بالبيكاتا هتعملوها. فظيعه. المشروم تحفه. طبعا البيكاتا والصوص واللحمه، المشروم تحفه. بوم بوم.